سعود سعود، اسمع اسمع، شوف خلينا اصحاب وما نسوي ما نلعب جولة مع بعض، لان عارفين منو يفوز، عارفين. زين، فليش نكذب على نفسنا ونفوت جولة؟ شوفي الله يحفظ اياكي، الله يحفظك يا رجال، ترى بحياتي ما يعني انا ما احب اجادل، فاهمة ليش؟ فاهمة؟ تبي نلعب الان جولة انا وانتي؟ Okay. تقبلين الجولة؟ Okay. واسمعيني ايتها الفتاة الجميلة البهية الجميلة الشهية. شو حبيبي، طول بالك. لا تجين حبيبي رجاء، تراني مرتبط، تراني مرتبط، ولا تجين حبيبي، لا تجين حبيبي، كل شيء لا حدود الا حبيبي، مرتبط وحبيبتي بتغار علي. رولكس، thank you، thank you رولكس. اسمعيني يا نور العراقية، انا امتلك صوت لا انت ولا اخوانك يمتلكونه. غني. احبك، اموت بيك، اشمك. شمك عزرائيل. ايش اللي عزرائيل؟ ايش بلاش انتي؟ شنو اشمك؟ زين اختار اغنية عدله، زين شنو اشمك؟ هذه اغنية، بداية الاغنية زي كذا، التمهيدات هذه، ايش عرفك انت في الامور هذه؟ يلا okay كمل. يا عيال كبس اللي ما كبس كبس عشان احبك، اموت بيك، اشمك يا حبيبي، اريد جماعة 21 وردة، thank you. اريد انشك، اريد احبك، سلامتك. بالله ايش رايك؟ غني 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 صدق، لا تكذب علي، تخرط علي انت. Thank you. تدرين اني انا اغني اغاني عراقية تبكي الحجر؟ غني. زين شنو اغنيتك المفضلة عراقية؟ ها؟ شنو اغنيتك المفضلة عراقية؟ ايامي بدونك، ايامي بدونك، قال عدد، لا غيره غيره بشيء حزين. ما اعرف اغاني حزينة. Thank you guys، شكرا لكم، شكرا لكم. 5 سنين وفارقني قبل يومين. غني صدق، لا تكذب علي. اخ اخ ما شاء الله، كمل. ولك اخ يا الحبيب، ولك اخ يا الحبيب، يا الحبيب، ترنخ اخ اخ اخ. الله استحي اغني والله، ما شاء الله، عادي صدق صوتك ما شاء الله يخبط. شفت صوته شلون فدوة شلون تعبان. الله اخ اخ اخ. سعود صدق صدق انت من وين؟ شفت طعم الفراق شلون مكروه، شفت لما تناديك شلون حلوة. Sounds عراقي. حسيت بألم وبداخلي دموع، مصيبة فرقتك سوت لي بلوى. شفت طعم الفراق شلون مكروه، شفت لما تناديك شلون حلوة. يا مع احترامي مريم، حطيتها على جنب. زين اخت منو مريم؟ هذه ممثلة فتاة جميلة بعد. فتاة جميلة؟ بس مع احترامي لها، انت هي صارت كذا وانت مرتها. بس يا الله، لا تحكي، لا تحكي، لا توديني بداية، لا تحكي. العذر، هذه وجهة نظري. والله ما اقول له، والله العظيم ما اقول له، روحوا قولوا له انتم. ايش اللي يقهر؟ تدري ايش اللي يقهر؟ ايش اللي يقهر؟ انا لو اعطيتك قلبي واعطيتك كلمان بكره بيجونك ويلوتونك، ما يصير كذا. بيجوني شنو؟ ويلوتونك. شنو يلوتوني؟ يسرقونك مني يا اخي. حلاوة اني احد يسرقني تاخذها هيك، شنو ولك يعني؟ شنو انت يعني؟ حلاوة، واللي ما ياكل منك هذا غبي. انت شنو؟ احكي احكي. Thank you فارس، thank you فارس. فارس، فارس تخرفني، يخرب بيتك ما شاء الله. اختار كلماتك شو اسمه، اخذ شوية وقت قبل ما تقول الكلمة. Okay، دقيقة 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 دقيقة، بهديك قصيدة، بس خليني احط موسيقى. فارس فارس يا فارس، قلبت الطاولة علي، والله ما يصير يا فارس. Thank you, thank you حياتي. GM يا بعد روحي، GM خليفة، شكرا لكم. تعال تعال هنا. جولتين جيت، تعال هنا جولتين، تعال هنا. ليش؟ جولتين، جحفلة. ليه؟ جحفلة جحفلة. لا يا اخي لا، don't do that. والله جحفلة والله. يلا okay، you no تقلدني، تعال. قال لك ليش ما قلدك؟ ليش تقلدني؟ ولك هذا الحبيب الروح، حبيب الروح. سعود اكلمك، ايش قد عمرك؟ العمر راح. يا الله. العمر راح. يا قضيت هموم وجراح، حوالي العمر راح. اجا الليل ودموعي. انا غلطانه، انا غلطانه اني اسولف، والله ماني سبب. اصيح الويل يا ويل، تعبت حيل. تعبت حيل، وين راح؟ تعبت من كثر. Okay، غني غني انت، ما عندي صوت. غنيت غنيت احبك انا غنيت. سعود يا أخي. عيون الناس. غني غني، ما مرتاح اذا حتغني اغنيه غني. تحسد كل حبيبي. سعود. ناداني القمر ناداني. والله العظيم احكي مع ناداني نفسك، والله ماني حاكي وياك. ناداني. Swear to God، يلا. شو؟ بدي احكي وياك صح؟ يا عال ال double ال double، تفضل احكي. شحكي وياك بعد ما اقول لك. Guys ال double guys. حبيبي، تفضل تفضل، احكي احكي. لا والله ما ححكي، ما كمل. امشي روح ما اريد، يا عشرتك ما تفيد، راح احب من جديد، ما ابقى عليك، bye bye، مع السلامه. Thank you guys. Thank you SMH. Thank you سليم. ال double ال double يا عيال، ال double، تكفى يا فراس، تكفى يا فراس، تكفى يا فراس، هدها. ال double عيال. انسان انسان يروح. ال double شباب، ال double ال double شباب، فاز الجوله اللي راحت. غني غني، ما مرتاح. لا لا لا، خلاص لا تغني، لا لا لا، لا تغني، لا تغني، اسف اسف. مليون اسف ما والله ترجعك ولا ترجع يوم واحد ضاع يمك، ايش معنى هسه صح قلبك، فجأة صرت اني عزيزة وصرت همك، وجرح بيا ما يطيب يلي كان اسمك حبيبي. اسألي، تفضلي. اضحك واقول بخير ما بي يا كل شيء، واني الحزين وياي. تعبني نفسيا يا جماعة، شنو هالإنسان هذا؟ شو معلش في راسي بعد راسي. شو مالك انت؟ شو مالك بس تبكين؟ خايفة أقول شيء زين بعدين تروح تغني. شو قل للناس اذا سألوك عني؟ شنو عذرك اذا عرفوا بعدني؟ ايش بلاك انت؟ شو مالك انت؟ تقول انت قاعد تساليني تراك. قاعد أسألك، سألتك كم عمرك صح؟ سألوا عليك. خلاص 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 خلاص. لا لا لا، والله لا، والله لا. لا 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 لا. عصبت يا والله أبي. حيل. اسف اسف. يا ابو ضحكة يا مدلل، شيب مشيبني، روح غيرك في ما حد يعرف كل تهوى. هالأغاني؟ ما عنده أغنية لكل شيء، عنده أغنية literally لكل شيء. تدرين يا اساليني يا ريم العراقية. يا إيش؟ ريم العراقية. ريم؟ مريم، شو اسمها هي؟ ما شاء الله ما شاء الله، ريم، مريم، حنان، منان، ما مخلي نور. وحدة ما مغني لها. نور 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 نور، بس لا هذا مو سؤال. اسمي. شو اسمها هي؟ نور ولا نور؟ لا مو اسمي، اسمي مو احلفي نور. طيب انه مو اسمك. ما أحلف على أشياء. كم عمرك انت نور بالله؟ كم عمرك أنت؟ أنا سألتك أول. بالله اجاوبي اول. لا سألتك أول صح؟ خلاص انا قلت بالله، يعني حلفت. كم تعطيني؟ Thank you، thank you الايام، thank you، thank والله you. انك صدت يا GM. Thank you الايام. GM وفراس، فراس. جحفلة. ها. جحفلة. تفضلي تفضلي. لا خلاص باقي فاصل الحين. الايام، ارحب آه، صح. الايام. زين بسألك قلت كم لك خمن صح؟ كم عمرك بالله يا اضيف الدعمين. Thank you الايام، thank you. انت قلت لي خمن صح؟ ها؟ خمن. 22. ها؟ 24. لا. اقل ولا لا؟ اقل. احلفي. والله. 21. لا. 22. لا. 23. ها كم؟ 30. ايه. كم عمرك؟ صدق كم عمرك؟ كم عمرك؟ انا 21. انا 18. ليش قاعدة تقول 23 و 24؟ هالدرجة مبين علي كبيرة؟ يعني خليه ما يرسبن البنات عندنا زي الجمال هذا بحارتنا عشان نقدر نتقدم. ليش انت ما تقدر تتقدم الا من نفس الحارة؟ انت وين بالعراق؟ لا بالامارات. توافقين؟ شو توافقين؟ بتقدم انا. اذا تتقدم ايد ورا وايد قدام، غير تتقدم تحكي يا ابويا. بحكي ابوك ومع امك وخالك وعمك والعراق كلها بحكي معاه علشانك. شو رايده بس انت؟ ولك الفوفو بخليها تجيك تقطع من طريف للامارات بدون له واحد مظلل الكتم. مين فوفو؟ الفوفو سيارتي. كذاب صح؟ مين فوفو؟ والله الفوفو سيارتي، مع احترامي لك يعني هذه احبها اكثر من اي احد. تحب سيارتك اكثر من اي حد؟ الا منك صراحه، اكثر منك ما يصير. ليش تحب سيارتك اكثر من اي حد؟ لانها توديني مشاوير، يعني انت لو حبيتك ما بتشيلين على ظهرك توديني مشوار؟ ما توديني، عشان كذا احبها اكثر. تعال تعال تعال، يعني wait الحين ما عليك مني يعني. انت بتتزوج، let's say تزوجت وحده، بتحب سيارتك اكثر منها؟ طبعا. شفت ذاك المقطع اللي يمسح جنط سيارة؟ ثواني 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 ثواني. مين هذا؟ ايه خاف عليك. اختي اختي اختي. Okay كنت يمكن افزع لك شيء، اطلع لك من الشاشه انا، لا تستغربي. ادب العيال ترى جوله فاصله. ها عيال ما شاء الله، بس ترى قاعدين نطقطق المسف علينا. سعود اذكر معكم مركز الوضع، مركز الوضع انا، الامور طيبه وسلام. سعد ارحب سعد، ارحب يا بعد عمري، ارحب. ادبل يا عيال ادبل، افرق بدبل ترى بيجحفلنا من عندها احد. انسان اخ هذا حال. ارحب جيم. المهم اكمل. كملي كملي. يعني انت الحين سيارتك تحبها اكثر من زين زوجتك، مو حتدفع عليها مهر، مو حتتزوجها، مو حتقعد وياك، مو حتقابل وجهك، مو حتقعد يعني ما شنو حتطبخ لك، تتزوجك، شلون تحب سيارتك أكثر منها؟ شوفي، على حسب، اذا انت ببيع السيارة وبمشي كعابي، هذا ما نختلف فيه. كان أقول لك زوجتك أنت زين هسه. بسألك سؤال، انت شفتي شكل الفوفو ولا لا؟ كيف شكل فوفو؟ شوفني. قال لك يرحم لي امك، اللي ما يحب الفوفو ما يعرف السيارات. شوف الفوفو. يا اخي الفوفو، اخ اخ الفوفو، اخ الفوفو، لو تتزوج تزوجتها. شوف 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 شوف. مرسيدس؟ مرسيدس طبعا، مرسيدس، شنو الصينية يعني؟ زين قاعد اسالك، it's actually nice ما شاء الله. عجبتك؟ ارسلها بسطح للامارات الحين. لا حول. اجمركها لك الحين، اجمركها لك الحين وارسلها للامارات. شكرا. ولك هذا الشاربي، اذا لو تبينه ما ارسل لك اياها. بس يا ابني، بس ما اعرف شو اقول، ما اعرف شو اقول. قولي يا احبك، اموت فيك، كلام حلو. طول بالك، طول بالك، شنو يعني انت تريد وحده تقول تشوفك اول مرة تقول لك احبك؟ وين والله صار ما هاي؟ أعرف، بس حبيتي، قلت يمكن واحد يعني. تلعبين ببجي؟ لا، العب فورت. احلفي. والله. اقسم بالله اني معرق فورتنايت. تلعب فورتنايت ولا لا؟ العب، بحمل الحين وافتش لك اللي بال game كلهم، وابن امه، ابن اللي امه حالبتنا على خشمه يفنشك. خلي اللي بامه حالبتنا على خشمه يفنشك، والله لا تخلى مع الشاشة وابقسه لين يغدي الرجال. الجحفله، لا صح، سكورنا. ايش اللي يفنشك؟ الدنيا فوضى يفنشونك. احنا تلعبين بعد ما نسكر live؟ ها؟ تلعبين بعد ما نسكر live؟ ايه. والله؟ والله. تعرفين تلعبين؟ ايه والله اعرف العب. والله لا افت لك ال game فت. يلا we'll see. نسكر؟ جد؟ لا مزح، شوي، خلينا نستانس. أساس. عندك واتساب؟ سجل رقم عندك 055. طول بالك، طول بالك. اي صح، نسيت انه في live. فت يا ضيف، يا ضيف الداعمين. الحكم الاول تشحنين لي ال season فورتنايت. شو هو؟ تشحنيني ال RP. شو ال RP؟ اجل ما تعرفين فورتنايت. شنو RP؟ قول لي الملابس اللي تشتريها زي كذا وتتجمع عشان تاخذ ملابس كذا. ايه okay. تشتري ال RP. الحكم الثاني تعبي لي سيارتي full بنزين. ال battle pass. اسمها ال battle pass. battle pass، okay. ايه تشحن لي اياها. الحكم الثالث بعد حق البنزين طبعا، تعزلي الطيارة، تعزميني في مطعم. يا ابني اعطيني احكام عدله، اعطيني احكام عدله. ايش تبين احكام؟ اعطيني احكام عدله. ايش تبين احكام؟ الحكم الاول. الحكم الاول خليه عادي. الحكم الاول اشحن لك ال royal pass. يا ابني اعطيني احكام عدله، اعطيني احكام عدله. طيب امري، ايش تبين احكمك؟ سامحتك. لا ما اريد، لا سامحتك. ما اريد، لا والله اعطيني. والله ما ابغى احكمك يا اخي، والله ما ابغى. شنو ما؟ طيب اسمعي، خلاص الحكم الاول، يلا تبين احكام؟ اسمعي الحكم الاول تضيفيني، مو تنشري لي في السناب عندك، انت عندك سناب ولا انستغرام اكثر شيء تفاعل؟ ماكو هواي تفاعل يعني، ما نزل غير على التيك توك كثير، بس okay I don't mind. خلاص الحكم اسمعي، لا الحكم الاول تسوين دويتو مع مقطع من مقاطعي في التيك توك. okay. الحكم الثاني تاكلي حبة فلفل حارة. okay. الحكم الثالث okay معايا يا GM. الحكم الثالث تعطيني رقم ابوك. سعود يا اعطيني اريد اتصل بيه اقول انت جايب انت مرتك متوحمه على شنو؟ على فراوله، على تفاحة، على افوكادو بامريكا مع اثنين خالد ما اكلها 60 مرة، شو الانتاج هذا ما شاء الله؟ بقول لك كذا يا اخي جلطتيني يا اخي. سعود اعطيني احكام عدل. سامحتك يا اخي، افهمي، سامحتك. والله. والله خلاص. نلعب بعد؟ حتى you're gonna play Fortnite؟ سامحتك انا، ايش حلك؟ تندمي. قاعد اقول لك حتلعب Fortnite ولا لا؟ طبعا نلعب. خلاص okay. والله بس اسمعي، نلعب انا وياك شيء تحدي 1 v 1. okay. واذا فزت عليك، شوفي انا متاكد 100% ما راح تفوزين علي. لا تقول هيجي يا قلبي، اول شيء لا تقول هيجي. اروح بس اجيب السؤال. ترى يا عيال تبوني اجيب السوني نلعب هنا الحين، اشغلها هنا وامسطك لين تقولين بس. على فكرة اعرف شلون العب، فلا تقعد تهايط علي. اقسم بيت الله لا ما احطك لين تصيرين سيده. I know how to play. سولفي عربي عشان افهم لك، انا ما اعرف اتكلم انجليزي. اقول لك اعرف العب. احلفي. والله. من متى طيب تلعبين؟ العب for a while، من زمان. يعني كم لك؟ من زمان، من اول ما نزلت اللعبة. احلفي. والله. يا الله وينك من زمان، يا الله لو متيم معك اول. عندك سكنات نادرة؟ Yeah. شنو عندك؟ انا عندي بنت الزومبي، وعندي skeleton بنفسجي، وعندي لا طول بالك، مو لهالدرجة، مو قسم. لهالدرجة. ها؟ كلهم عندي. عندي a lot بس ما اعرف اساميهم، بس عندي هواية سكنات because اخوي هو اللي يشتريهم. زين يلا يلا خلينا نلعب جو جديد، ترى المرة ما راح اسامحك لو فزت عليك، okay امورة؟ okay يا اخي، منو قاعد حتلعب ولا لا؟ ايه العب كبرك. طيب ايش هدي ترفين صوتك. عندي بنت الطيارة. ما اعرف الطيارة هاي، ما بنت الطيارة، skin اسمه بنت الطيارة. ما في skin اسمه بنت الطيارة. الا والله في skin اسمه بنت الطيارة. يا عيال كبسوا، اللي ما كبس كبس. okay المهم، بس جد حدا على فكرة انت مبين على تشبه واحد سوري مشهور. مين؟ ما ادري، واحد تعال. كان يغني همينة. زين انت شنو ما شاء الله محتواك؟ محتواي وين؟ يعني في البرنامج. تيك توك؟ To be honest like أنا لما أفتح بث mostly مرات يعني I open بث أقعد أسوي مكياج. سولفي عربي، لا تتكلمين انجليزي ترى ما يا قاعد. ابني قلت mostly يعني أغلبية يعني شو اسمه أقعد يا أخي أحط مكياج لا تتعبين بس فمك، لا تتعبين فمك، اسكتي انا فهمت. مكياج، قلت لك مكياج. فهمتك خلاص. لا تقلد علي، لا تقلد علي، لا هسه. اسف اسف اسف. Guys 38 flowers. يا 13 flowers. نتعلم منك انجليزي يا نور. صح انت قلت لي شو اسمه تعرف انجليزي صح؟ اعرف من زمان وانا اتكلم انجليزي. يا عيال أكيد. ادبل ورودكم يا عيال ورود. يلا. How are you? I'm good. How are you? How is everything? I'm good. لا تسألين سؤالين مرة بعض ترى يجيني lag. أنا واحد قلت round. لك how is everything؟ كيف كل شيء يعني how is كيف I'm good. I'm good hours. I'm good ايش؟ كل الأوقات. I'm always good. أو yeah. Always. Always هاي good. يا أخي okay معلوم. شو هي الغرفة السحرية؟ أخي الغرفة السحرية. لا تقلبيني مواجهة، لا تقلبيني مواجهة يا نور. مكتوب الغرفة السحرية. إيه لا تقلبين المواجع. لا شو؟ لا تقلبين المواجع. شو يعني لا تقلبين المواجع؟ يا الكبسو كبسو. قل لي. GM يعني مواجع لا تقلبينها. سلطان. قل لي زين. مو زين اخباري على أساس ما غالي تعرف يمك كله صار. حلوة؟ روح الغرفة، يقول لك روح الغرفة، الغرفة السحرية. You are me. Hi. How are you? How are you? كنت قاعد اغني ايطالي. انت ايش قاعد تسوي؟ شنو اللغات اللي انت مو حافظتهم؟ فرنسي. اي فرنسي، من اغني فرنسي. تيرن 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 هذا فرنسي يا جماعة؟ طفاك القدر يا دنيتي، طفاك القدر يا دنيتي. هي فرنسي يا جماعة، ايش خطأ؟ سعود سعود سعود، ما تبي يعني أخرب عليك الجو everything بالسؤال. تفضلي. الناس اللي عايشين معاك أهلك يعني ما عادي يعني؟ أنا ساكن لوحدي لي 5 سنوات. ليش؟ إيه، تسألين بقى، لا تسألين نثبت. آخ. ليش ساكن لوحدك؟ لا تسألش بي عيونك، لا تسألني، Thank you مشاري. لا تسألني. Thank you ماز. لا تسأل، رجع ثاني مرة لا تسألني، رجع. ايوه. احكم. الحكم الاول. انت قاعد تبكي؟ عايش عمري من دون أحباب، والدنيا مسكرة بوجه الباب، لا أم تداوي لجروحي، أقضي ليلي حسرة وعذاب. لا أم تداوي لجروحي، لا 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 لا، أقضي ليلي حسرة وعذاب، وصاير كل ساعة أتمنى الموت، دهري سكنني ببطن الحوت، يبكي قلبي والبسكوت، قلبي قلبي من القهر ذاب، يبكي قلبي والبسكوت، لا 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 لا، ليلي حسرة وعذاب. ثواني ثواني سعود. لا أحد يقلب المواجع يا عيال، بالله يا عيال، لا أحد يسألني زي كذا مرة. سعود I'm sorry. آسف. أنا أحاول أسلي نفسي بأي شيء عشان ما أتذكر. مقلب. عملت فيك مقلب. I swear حرام عليك. يا حرام عليك والله، شايف الكومنتات عندي، والله ما قلت ولا كلمة، ليش هيجي؟ ليش؟ والله حرام عليك. I actually felt so bad. آه! شو يا اخي بس مقلب تعرف خفيف ايش كاتبين ليش؟ هنا؟ تعرف ايش كاتبين هنا؟ لا، اعرف، لا تقولي. ليش؟ مقلب يا اخي، عم بعمل لك مقلب. زين صدق ولا لا؟ لا، كذب. يا رب الحمد، الله يعطيهم طولة العمر. الله يخليهم ويطول بعمرهم. بديت زعلان، بديت. What is wrong with you؟ والله مخبل، والله العظيم مخبل. I swear. شنو ال I swear؟ تتكلمي انجليزي، اقول لك تكلمي عربي. بس I swear يعني والله. طيب ما تعرف تقولي والله. هم كيف عرفوا؟ ليش كتبوا لي لا، I هنا؟ swear. كلهم كاتبين يتيم. انا يتيم الحب مش يتيم الام ولا. احسن احسن احسن. ولك الله ساقك لي عشان نعوض يتامة الحب. اضحكي اضحكي. احكامك. انا اخلي الفوف تقطع للامارات تمشي. شو تعرف دي فوضى. الحكم الاول. سامحتك. لا والله لا، I swear لا، لا تقعد تقول لي. يعني بنفسك احكمك؟ احكمني. الحكم الاول تاكلني بصله كامله. يا لا لا، مو هيك. وجع، انت تقول احكمني. Okay. الحكم الثاني تاكلين حب فصين ثوم. Okay. الحكم الثالث تتغزلين فيني مدة 3 دقائق. غير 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 غير. بالعربي والانجليزي عشان لا جيت بنام. غير، لا والله غير، والله غير. الحكم الثالث تسوين دويتو مع مقطع من مقاطعي. نور، هذا اسالك سؤال. أيوة. انت راعية أني؟ لا. طيب الحكم الثالث ليلك السيني، الحكم الثالث تسوين دويتو مع مقطع من مقاطعي في Okay. هاي حكم. الثالث لا، زود حكم رابع. لا، وافقتي. حكم رابع، حكم رابع، حكم رابع، أمانة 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 أمانة، please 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 please. ايش تبين حكم رابع؟ حكم رابع شيء مو ثوم وبصل، يعني احنا الساعة 8 الفجر الصبح. يلا كلي طماطة. Okay. بالعافية عليك يا طماطة. هذه مدحة لو مسفة. لا، حلوة يعني. حلوة الطماطة؟ زينة صح؟ إيه. يلا حروح آكل. بندورة تسمونها انتم. لا، نقول طماطة. يلا روح، بالعراق يسمونها بندورة. لا، ما حد مسميه بندورة، من ايش عرفك انت في اللهجات العربية؟ انت تتكلمين انجليزي من اليوم ذبحتيني. أنا عراقية. يا اخي بس تتكلمين انجليزي، وي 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 وي. صجيت في ام راسي في الانجليزي، تبيني اتكلم معك افريقي اخليك ما تعرفين ايش قاعد. تتكلم افريقي، وين الافريقي؟ ما تعرف افريقي. ها؟ يعني روح قومي بسرعة. يلا okay. شفتي انك ما فهمتيني، كلمتين قلت لك بس وقفلت ملفك. بسرعة اركضي. يا بكره يلوتونها والله قهر، بكره تدخل مع ذولاك، في ناس اعرفهم تدخل معهم يخربونها. يا ليل والله ودنا نلوتها يا عيال، والله بكره تدخل معاهم ويسرقونها، او انهم يضحكون على البنت ويخربونها. يا رب ان ما حد يخربها، يا رب ان مخها شغال يا رب. علق عندها صح؟ لا تروح لا تروح، ابقى انا مجروح، ما عجب النوح اللي نساني. بس فكرت بيك الله يخليك، وش تطلب نطيك بس خلينا ارتاح. Welcome. بندورة. اكلي صغيرة بس اذا ودك. يلا. اكيد مو تبين تقول لي كليها كاملة وما شنو. اكلي عشان صحتك، عشان صحتك ترى تنفع للدم. اكلت طماطم اليوم. كم واحدة اكلتي؟ مش مدري يعني. زين شنو اكلتك المفضلة؟ ها؟ شنو اكلتك المفضلة؟ يلا بالعافية بالعافية. سمي سمي بالله لا تبصين. سمي. Okay. بيتزا. بيتزا. ايش بيها البيتزا مو حلوة؟ ما احبها انا والله. ليش؟ شنو اكلتك انت المفضلة؟ كبسة. كبسة. ايش بيك كبسة؟ اسمه كبسة. ها؟ كبسة، كبسة لحم ولا كبسة دجاج؟ لحم. ولا بخاري؟ اوف يا البخاري. شنو اللي يختلف؟ البخاري شنو اللي يختلف؟ اوف يا البخاري. يجيك دجاج على الفحم. اوف يا البخاري. انت شعرفك شعرفك يعني بس تزورين السعودية او ذوقك بخاري. انت وين ساكن بالسعودية؟ بمصر. يا كنت تتمسخر، قل لي صدق. تعرفين ابو عابد؟ ها؟ خيانة من بدري. اخي ايش معنى يعني سألت هالسؤال؟ ما ادري هم كاتبين اسألها. حيف يا حيف يا حيف. كليتي كلها؟ بالعافية. الله يعافيك. Thank you. راح تاكل ما شاء الله، راح تاكل. تاكلين ما شاء الله. انت قلت لي. ها؟ انت قلت لي. قلت لي احبك احبك صار حبيبي. Are you gonna actually play with me ولا لا؟ قاعد تكذب علي. انا ايش قلت لك؟ ما قلت لك تتكلمين انجليزي؟ قلت لك حتلعب وياي صدق لو قاعد تكذب؟ يلا نلعب. اي والله نلعب والله. ها؟ والله غير نلعب. Fortnite. ايه. قول والله. والله نلعب الحين بس سكر نلعب. انا هسه حروح. طيب اخر جولة نروح انا وانت سوا. والله علي دوام، والله العظيم علي دوام. شنو دوامك؟ شنو دوامي؟ لازم اروح الجامعة. شنو تخصصك؟ بس game بسرعة بسرعة، الطاير الطاير بسرعة. لا Cyber security، cyber security. طيب اكس سوي ready بسرعة. يلا okay. لا wait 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 بدون احكام. خلاص تمام. لا احكام خفيفة، احكام. يا الله. زين. كم الساعة دوامك؟ هو مو دوام، انا رايحة يعني اشوف الجامعة لانه لازم يعني اتكلم معاهم. يعني تدشين الجامعة تدرسين. ناسك فلوس شيء؟ لا ما ناقصني شكرا. يا حليلي والله اني دفيه، والله اني ما عرفت نفسي. يا ابني لا تقول هيجي، لا تقول هيجي. ايش فيك انت؟ ايش فيك انت؟ ادفع الاكل لنفسي وادفع اللي احبهم ناس. ايوه okay. بالعافية عليك. عافيك. دقيقة بكلم شفيق. وين جوالي؟ مين شفيق؟ هذا مدير اعمالي. مدير. انت شنو محتواك؟ الو شفيق. كيف تتكلم؟ شفيق بالله جيب كم جابت الارض اللي بالامارات؟ 50 مليون درهم بس؟ Okay بيعها بيعها. ليش؟ بيعها بيعها. صحيح ليش يبيعها؟ ما جابت شيء بس يلا بيعها. Okay. ما شاء الله. شفيق، انت وين ساكنة في الامارات؟ بأي حي؟ أني شارقة. Thank you wild. شفيق، احجز لي قاعد طيارة أروح. لأقطار الشارقة. شنو؟ ايش قلت؟ ايش قال؟ ابي احجز لي طيارة على مطار الشارقة. احجز لي طيارة على مطار الشارقة. Thank you حميد. عاد يا ليل يا مطار الشارقة، غثني غث مأذني. شنو؟ مطار الشارقة. ما قاعد افتهم ايش قاعد تقول. This مطار شارقة no ايه good، no good. ليه؟ No Thank good you يا أخي. حميد، thank you ابن يا عمي. عالم، ورودكم. هو القمر منك يتغذى. بسك تقول كلام شو اسمه، ما اعرف، انا ما اعرف ارد. لا تردي، خلينا نتكلم. شنو لا تردين؟ يعني اقعد مثل الحجرة هيك قاعدة ما اقول لك شيء. تراني وسيم، بس اليوم ما زبطت شعري، بس اضبطه. لا لا، انت وسيم، ما عليك ما عليك، طالع وسيم. Thank you everyone، شكرا. ال double ال double. قلت لي ما احبك، ال double. ليش تصيح؟ الله، شوف هالكاب الحلو هذا. اللي ال double. لا يا اخي لا. Thank you. Thank you. انا يا فاعل خير، ارحب. سارة. منو يحكمه؟ لو سمحتوا. سارة. جد بس هالمرة، أول مرة أطلبكم بشيء literally أفوزه. سلطان السلطي. عاد شدوا شدوا في ال double. سمي سمي يا نور العراقية. بسم الله. Thank you كويت. ها thank you. كم عندك حصة اليوم؟ قل لي ما يا ابني رايحة أسجل. قل لي حبي لك مات، قل لي العود هيهات، بس انت حرام ترجع لي. قل لي حبي لك مات، قل لي العود هيهات، بس انت حرام ترجع منو تالا؟ لي. يا بعد روحي سلطان، فعل خير، طرب. سعود. سمي. سعود منو تالا؟ شو اسمي؟ هذه وحدة. قول لنا قول لنا. ايه وحدة انياها اصدقاء مرة في البرنامج كذا، عارفين بعض يمكن سنة كاملة، تخيلي. Okay. فجأة حذفتني كذا بدون أي سبب. ليه؟ انت تطنزين انت. لا ليش شو مسوي لها؟ قول لي قول لي شو ما سويت شيء، والله ما سويت شيء. تكذب تكذب، ما في بنت بتسوي block الواحد بدون سبب. قسم بيت الله ما سويت لها شيء، حتى اسال متابعيني كل يوم اقول شوفوا تالا باثا نبي ندخل عليها، بسالها انا ايش سويت لها، يعني لو انا مسوي شيء راح اطنش الموضوع. زين سالوها؟ ما تجاوب، ما ايش بلاها يا اخي. زين كلمها انت مرة ثانية. مبلكتني من السناب والرقم الجوال. خيبة. لا جد انك مسوي فد شيء يعني. والله ما سويت شيء والله يا نور. الاولاد كلهم يقولون ما سويت شيء، عادي على فكرة تعودنا احنا. يا تلاقيني مسوي مصيبة. لا لا قسم بيت الله، ها والله والله بيت الله انه ما سويت لها شيء. زين كلمها. ماشي، سويت لي block في السناب. كل مكان ماكو ولا مكان، يعني ماكو بس طريقه. اعتقد انه جاء لها نصيب. بس حتى لو جاء لها نصيب تكتب الله يسعدك تشرفني فيك. هي صح صراحة يعني، بس عادي أو تزوجت يقولوا لك. هو ايه صراحة يعني من باب الاحترام يعني انه تقول لك، بس عادي. نور يعني. تروحين كاس الخليج؟ اني لا. تبي نروح وياك؟ اليوم كاس الخليج. اي نطير الحين. كيف تطير الحين؟ شنو تعال كيف تسوي؟ معانا يعني كم مرة عيد لك الموضوع، معانا أفلون طيارة أرضية، أفهميني. ها زين شنو حتاخذني بطريقك يعني وتوديني ولا شنو؟ أجيك الإمارات ونرجع. تدري كم كيلو عنا العراق؟ كم؟ يمكن 150 كيلو 200 كيلو. شنو لي ساعتين. اي ساعتين. ساعتين، لا مو ساعتين، 3 ساعات هيك شي. من الامارات للهذه يمكن 4 hours، 4. كم مرة اقول لك يا نور؟ 4 ساعات. يقول لي 4 hours. ايش؟ قلت 4 hours. Thank you مشاري. يا اخي مشكلة اللي يعرفون يتكلمون انجليزي يقولون كلام احنا ما نفهمه، احنا حد. هسه انا ايش قلت لك؟ بس قلت لك 4 hours، ما قلت لك شيء. 4 hours. قوم قوم قوم، يلا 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 يلا، اسمع. احكمني we'll play today، لما ارجع البيت we'll play Fortnite. كم دقيقة وترجعي للبيت؟ اني هيك على الساعة 12. الساعة 12 بكون في شركتي. ها، اسفين، خلاص، متى يناسبك؟ خلاص، بس الساعة 12 ان شاء الله، الساعة 12. زي والشركة. عاد اغني لك اغنية قبل تطلعين؟ غني غني. انت انا انت قلبي ذوبت، انت عالم غير بالعشيق، انت قد ما تجرحني تبقى عاجبني، بين يديك ارتاح من البكي شفته، انت حبي ما عوفه، اعيش اموت وياه، لا عشقه وما تركه وعمري ما انساه، اخر انسان الله جابه نفس لتمناه، الا عشقه وما تركه وعمري ما انساه، ما اعوفك للنهايه. ما شاء الله، والله I wanted to tell you هذا الشيء، انه ما شاء الله صوتك كلش حلو. قلتي كلمه انجليزيه، صح؟ قلت ما شاء الله، قلت لك your voice is amazing. زي قوليها بالعربي. قلت لك انه صوتك يخبل. طيب قولي صوتك يخبل، ايش قاعد amazing؟ متعودة، sorry. يا اخي ليتني اعرف اسولف انجليزي، يا الله. اعرف اسولف عربي عادي، okay. ها، اعرف اسولف عربي، it's okay. قولي اعرف كويس. يلا wait، احكمي. صح. ما حصانه حصانه. والله okay، يلا bye queen. Bye queen. Okay، يلا مع السلامة. علميني انجليزي. علميني انجليزي وش اسمه واعطيك لو تبين 5000 دولار. خلاص يا ابني، شنو 5000 تهمنا؟ Thank you, thank you. والله تشرفت بيك سعود بن خميس، سعود بن خميس، زين، و I hope انه like قلت لي احبك، صح؟ ما قلت احبك يا ابني. I hope ك بالانجليزي. قلت I hope، يا الله. I hope يعني انا احبك. اتمنى، I wish، اتمنى. اتمنى احبك، اي كل واحد. ايش فيك انت؟ مع السلامة. تعلميني اصول الانجليزي، احنا مواليد نيويورك. اه، اسفين. ايه ما يبغى شيء يا اخي. جرحنا، خلاص، I hope، لا قصدي ما I hope، تعيد ثاني مره، ما يصير كذا يا اخي. يلا ولا تزعل، عشان ما اكسر بخاطرك، اموت فيك، يلا bye. يلا bye bye queen، I love you all. ها، قالت لي احبك يا سعود، يلا يلا. للباقي الناس اللي في ال live، مو انت. Okay، يعني انت خلصتي من حبي، رحتي الناس، شيء طبيعي. I love you, goodbye, I miss you. Bye. I miss you. Bye.